نشوف واش كاين معانا. Ah là, mon invité. Je sais pas à quoi m'attendre, mais je suis très contente. Wallah, vraiment. Ça va, Ça va super et toi? ça va très bien. Écoute, والله إلا هادشي كيفرح حيت شفت دابا الانترو ديالك سيتي زعما ارتيست كيشكر في نوتر ارتيست زعما سا انكوراج كوميم. حاجة لا نسيتي واحد الحاجة، أنا فان ديالك. أنا نسى عليا لاختي، أنا جو سوي اون فان، دونك أنا اليوم نهضر معاك أوطون كو فان ماشي أوطون كارتيست. درنا بزاف ديال ان فيت جي في هذاك لو كيستيونير اي تو. الناس كيسولوك بزاف ديال الاسئله وفريمون بور موا سؤال اللي ما يمكنش ما نبداش به، اللي ما يمكنش. جو بونس كو تاطون هاد لا كيسيون. اولا، علاش كدير لا كاغول؟ نجاوب عليه. علاش كدير لا كاغول؟ اي اي tu es qui en fait؟ بغينا نعرفوك شكون انت، سميتك، طون اج، بغينا نعرفو دي زانفورماسيون عليك. اوكي، سميتي ما بقيتش نعرفها فيه. صافي زيد، دونك غير كنعرفوك سميتي حنايا وليت غير بالسنور، سا مارش. سنور كلشي عارفين سنور، بيتيت كنتي غتعرفي انت عارفه ديجا سميتي. عرفتي اخويا باش نجبد سميتك شحال درت لي زانفيستيغاسيون بزاف. داك النهار فاش قلتيها لي صدمتيني بعدا. عرفت المشكله tu as pas fait de commentaire، je me suis dit ناري ياك ما درتش زبله. كي داير مونسين؟ صافا سوبر الحمد لله، ها هو كيسمعنا. سلم عليك. سلم عليك بزاف، حنا راه العائله كامله اوني دي فان ديالك. الله يتوب عليكم فرانشمون، والله الا صافي بليزير. الله يحفظك. الله يحفظك ويتوب عليك. الوغ قلتي لينا اوكي با دو برينون اي با دو بروبليم، علاش كدير لا كاغول؟ كاغول en fait l'idée جاتني بلوس ارتستيك اوتر شوز ديجا في الاول. انا عمري ما تخيلت راسي غندير كاغول وغني بها زعما تبقى ليماج ديالي هي كاغول. داكشي جيساي ان بو نخربق فيه ونقاد اجي مرتي اللي صايبت لي العيدات. مانيفيك، tu ماري انفورماسيون ما كناش عارفينها. فراسك ماري بزاف الناس سولوني. عندي دو زونفون. Oh ouais, c'est trop mignon, magnifique. هادشي تيبكي بزاف ديال لي زانفورماسيون. عندي جوج بنات 3 ans 1 an et demi. مانيفيك، الله يخليهم ليك. الكبيرة حافظة بعدا لا شونسون ديالك باغ كنخلي مع طوطو. اوه والله هادشي فوا طلع في الطوموبيل طلق ليا مالك. مانيفيك، صافي بليزير. وانت حافظها ولا ما حافظهاش؟ بيان سور حافظة. مانيفيك مانيفيك، صافي بليزير. بزاف ديال الناس سولوني لي كاكول ديالك اي سون ايبر اوريجينال. واش دابا جي كومبري، دابا راه جاوبكم على السؤال اوتوماتيكمون. جو بونس ما كيكونوش بحال هكا، هو اللي كيكستوميزيهم ولا سا فام باسكو ils sont très spécial وبزاف الناس بغاو يديروا بحالهم ولكن ما لقاوش. On peut dire ça comme ça. Ok. Alors, est-ce que tu peux partager avec nous un peu ton histoire? Comme كيفاش درتي تبديتي في الموسيقى؟ فين كنتي مخبي علينا هذا الشيء؟ راه on en avait besoin depuis des années et des années. Donc c'est quoi ton histoire؟ كيفاش tu as décidé باش تبدا الموسيقى وكيفاش خرجتي هاد الاغاني اللي درتي؟ شنو نقول لك، جو سي با لا جات الموسيقى en fait l'expérience ديالي مع الموسيقى كانت من نهار كنت صغير. مع الوقت الودنين كيبقاو يسمعوا وكذا ان سيغتان جور تتقول فوالا راه خصني نبين شنو عندي وكذا. ذاتس ات en fait. وكاين واحد بلان اللي هو سي ان بو ديسيفون، ولكن دي فوا لونطوراج جو سي با لا فامي دي فوا كيكونوا صعاب من هاد الناحيه ديال الموسيقى وكذا بزاف. يا مي انا نقول لك، انا بون جي كومونسي زعما بروفيسيونيلمون هادشي في 2013 اي قلال لي بيرسون كي مون سوتوني، زعما كي مون سوتوني من النهار الاول. شكون اللي ايما فريمون سوتوني؟ الحمد لله بعدا لقيت لو سوتيان ديال لي بارون، باسكو جو سي كي الا ما كانوش لي بارون كيديروا لك زعما ils te soutiennent
راه فهمتي ما يمكنش تمشي بعيد، ما يمكنش توصل بعيد صافي الا وصلتي لاناج اللي تو اتر انديبوندون اللي غدير اللي بغيتي وما غادي تسوق لتي شي واحد. اي اي دي فوا كاينين بزاف ديال الناس ما كيكملوش في المسيره ديالهم جوست باسكو لونطوراج ديالهم ما كيعاونهمش، وكاين اللي ما كيتسوقش كيقولوا راه نتوما واخا ما بغيتونيش ندير هادشي انا راه غادي نديرو غادي ننجح فيه، جو لو فير ا ما مانيير وغادي نوصل etc. Est-ce que c'est l'une des raisons pour lesquelles داير نتا لا كاغول ou pas? جوستومون حيت انا على حسب ما عشتو وتعلمت منه، اون فوا كتبغي تكون ديفيرون ان بو من الناس الاخرين، كتبغي دير شي حاجه يور اون واي، كتلقى صعوبات وكذا. سورتو بزاف. كاين دي فامي كيتفهموا هاد اللعيبات وكاين اللي لا، مي الحمد لله. دابا Je اون pense فيت que دابا dis-moi. شافوا لو جو وفهموا البلان كيفاش نهار على نهار. Exactement. D'abord, le truc, c'est que فالأول ما تيكونوش عارفين, ils savent pas à quoi s'attendre. ولكن le plus كتبين ما عندك, le plus كيتقبلوا بشوية بشوية. Mais je pense que tant que tu as le soutien de ta femme, صافي راك ربحتي. فهمتي؟ اكزاكتومون. صافي. كان ما فام وديال بناتي اوسي Magnifique. Elles doivent عرفتي être tes عندنا plus في grandes الدار. fans. الله يحفظك. عندنا في الدار شاكان سا باسيون غير بعدا. عندك بنتي كتلقاي كترسم عز على لو ديسان، فهمتي. انا مخشي في الاستوديو ديالي في البيت عندي كنغني لعيبات، ما فام لي باسيوني دو بوكس، فهمتي. جونتر Waouh, دون ديلير magnifique. هنايا. دونك Presque, y a على pas دونك mieux. كاين واحد الجو اللي تكرا الحمد لله زوين. ما كرهتش ان شاء الله انا فاش ندير وليدات يكونوا عندنا هاد زعما كل واحد يكون اللي يبغي يدير داكشي اللي بغا، فهمتي؟ كسا سوا ارتستيك ولا المهم نامبورط، كل واحد يدير داكشي اللي كيحس به راسو مرتاح. D'accord, donc en parlant de dessin, bon, هادشي وجدنا avec toute l'équipe et crois-moi que tu es apprécié au Maroc et hors Maroc. الناس كيعرفوك à l'étranger, vraiment الناس زعما مخيخين في الموسيقى وفي les industries etc. et كاينين واحد الناس سولوني toi tu es venu d'un univers complètement différent, c'est-à-dire que ça soit les clips ديالك خيالي les licornes, فهمتي la licorne عرفتي شنو هي une licorne كتبان ليك le stylisme le graphisme les couleurs c'est un truc complètement différent اللي تقريبا عمرنا ما شفناه في المغرب. كاينين الناس اللي عندهم les moyens beaucoup de moyens et malheureusement ils n'ont pas des idées وهاد l'innovation في les clips. Est-ce que tu fais ça seul ولا عندك une équipe كدير فيهم ثقه اللي خدامين؟ comment ça se passe? في الاول كنجيب لو باكاج اللي عندي، تنجيب ليدي لا فيزون. ابخي بيان سور كو خص ضروري تخدم مع الناس اللي كيفهموك واللي تبارك الله عندهم ان سيغتان نيفو في لور دومين، فهمتي. كسا سوا فيديو مونتاج لعيبات Bien sûr. الميكس ماسترينغ تو سا. دونك بيان سور غندي اون ايكيب. Mais c'est toi qui gère parce que ça se voit que c'est très personnel زعما هذوك les idées باينين ديالك، فهمتي؟ واخا انا ما كنعرفكش مي باين شي واحد واقف على الخدمه ديالو son image elle est très importante pour lui, ça se voit que tu fais attention لكاع les détails اللي كاينين. donc راه tu gères ça aussi bien sûr. يد وحده ما كتصفقش، ضروري تكون معاك ton équipe هما اللي كيعاونوك اي طو. bien sûr. Excellent. Donc, comment ça se passe? Est-ce que d'abord toi, est-ce que tu es indépendant, c'est-à-dire que tu es chez Flousek ou qu'il y a شي واحد qui te soutient? Est-ce que tu as un label ou là comment ça se passe? Là pour l'instant كندير هادشي كلشي من عندي. Et c'est pas facile hein, parce que je sais que bien sûr ما ساهلش bien sûr. ديجا باش تصدع راسك مع جو سي با لي البوب خاص مع لي ريزو سوسيو مع هذا وتعاوتاني تعطي وقتك الله ديالك، سي ان بو ديفيسيل صراحه. تيخص ضروري تيخص لي طاش يتفرقوا ان فيت. وكي كتجيك لاندستري ديال الموسيقى في المغرب، سي كوا طون افي بارابور ا سا؟ واش بعدا كاينه شي اندستري ولا لا؟ ما عرفتش جو سي با شنو هو المشكل، والله ما عرفتو دابا. جو سي با نقول لك كاين تبارك الله كاين دي زارتيست راه زعما وانتي منهم اللي خصنا فريمون نكونوا فهمتي. جو سي با واش نقدروا نوصلوا هادشي انترناسيونال، نحلوا غير نهار يوصل ان شاء الله. ان شاء الله. انا نقول لك انا جو بونس كو الحمد لله لو ماروك دابا حنا في واحد ليطاب اللي
كلشي غادي يجي عندنا باسكو دابا لو فيوتور سي لافريك لوروب لي زيتازوني داكشي سي ساتوري عطا الله لي زارتيست كاينين لي زاندستري وصلوا كلشي هنايا في المغرب يلاه كنبداو انا فاش بديت جيتي bon انا بديت جو سوي باسي بار بليزيور بيريود بليزيور فاز لا فاز الاولى كان عندي ان برودكتور هو اللي كان كيدير ليا كلشي من بعد ما بقيتش معاه وليت انديبوندونت دونك كان خاصني ندير كليبات بفلوسي انا ما خدامه ما والو دونك ماما اللي عاونتني هي اللي كانت كتعاونني اي تو من بعد كتلقى راسك كتخسر فلوس تو زيرو روتور سور انفستيسمون منين انا اختيت غادي يعيش بالمغرب فهمتي هذا هو المشكل كتلقى انا اختيت كيخسر فلوس وكيتعذب كيجيب ليدي كيجيب لو كونسيبت كيجيب شي حاجه ما كايناش ولكن فينا واحد لو retour sur investissement un artiste par exemple toi tu as fait d'après ce que je sais juste j'ai les clips خياليين est-ce que tu as eu un retour sur investissement على داكشي اللي درتي ولا لا à part le stream à part le stream là franchement non et comment ça se passe le stream est-ce que tu trouves que زعما c'est motivant c'est motivant je sais pas والله ما انا دابا فهمتي هاد لا كولتور هادي ديال الموسيقى وهادشي كامل والله دخلت ليه يلا بديت تنفهم شويه في التخرج يلا كتكتشف هادشي كومون سا سباس حتى لو ستريم حتى بالنسبه لو ستريم وكلشي مي نقدر نقول لك ما كاينش ان روتور لي فريمون كيشجع ما عرفتش علاش انا نقول لك علاش تو سامبلومون باسكو شي كون غير كنستريم خدام مزيان في المغرب كون راه كاع لي زارتيست كانوا عايشين بخير وعلى خير باسكو الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى كنت درت ان سونداج باش نفهم كومون سا سباس هنا في المغرب الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى في يوتيوب باسكو سي غراتوي سي نورمال جو لي كومبرون مازال ما عندنا الثقافه باش نمشي نخلص ان كونت في سبوتيفاي ولا في ايتونز ولا في ديزر باش نسمع الموسيقى ديال ان ارتيست الوغ كو ما كرهتش نوصل واحد الميساج بان راه لي زارتيست حتى هما راه خصهم يعيشوا بالموسيقى اللي حيت كاينين اللي ما عنده حتى شي حاجه ابار الموسيقى كاينين لي زارتيست اللي حياته هي الموسيقى وهذيك الموسيقى اللي كيتعذب عليها راه كيخسر عليها فلوس اي ماشي كلشي عنده ان برودكتور ولا عنده ان لابيل دونك بنادم كيتقاتل باش يدير كليب ويدير ان بروجي ايتترا دونك الحاجه الوحيده اللي يقدر يدير بنادم او موان اللي تقدر تعاونو هي يشري ان كونت باش يسمع الموسيقى حيتاش لو بلوس تو ايكوت لا شانسون ديال شي واحد في هاد لي بلاتفورم دو ستريم راه سي د لارجون بور لوي اي سي بوكو بلوس دارجون كو يوتيوب سي بوكو بلوس دارجون كو داكشي كامل دونك جو بونس غير هادشي راه بدا كيدخل بداو المغاربه كيسمعوا الاغاني في لي بلاتفورم ديجيتال صافا اي انا بيرسونيلمون شفت الكليب ديالك اون فوا لي دو كليب ديالك اون فوا بقيت كنسمع ليهم غير sur les plateformes de streaming parce que je sais que c'est important pour un artiste c'est un réflexe فهمتي كنقول راه ما كرهتش الناس يسمعوا ليا اكثر في لو ستريم حتى انا غنمشي نسمع لي زوت ارتيست اكثر في لو ستريم باسكو ça va être plus bénéfique pour eux exactement قضيه c'est une question de culture كما قلتي exactement الناس يبريفير انهم يسمعوا واخا كاليتي ناقصه في يوتيوب على انهم يسمعوا في لي بلاتفورم كما قلتي ايوا كنتمنى والله هادشي يتبدل باسكو فريمون